السلام عليكم. بعد ما خلصنا كورس الفاير فايتنج وخلصنا كورس التكييف، جه الدور على البلامنج. اتمنى تكون الكورسات اللي فاتت الناس تابعتها عشان تبقى ماشيه ورا الكورس واحده ورا واحده، تبقى متابعه معانا، والناس تعمل سبسكرايب للتشانل علشان اي كورس او اي فيديو ينزل يبقى يوصل على طول، ولايك على البيج بتاعه الفيسبوك علشان اي معلومه او اي سؤال حد عايز يساله ممكن يساله على البيج او حتى في الكومنتات على اليوتيوب. هنبدأ دلوقتي الفيديو بتاعنا للبلامينج. نفس الخطوات الأولانية اللي احنا عملناها في التكييف هي اللي هنعملها للبلامينج، وبرضه هي اللي احنا عملناها للحريق. اللي هي ايه؟ ان انا بعمل فيو جديد للبلامينج بتاعي. اول حاجة بقوم جاي عند فيو بلان فيوز، هاجي هنا كده عند فلور بلان، هقوم دايس دونت دوبليكيت عشان تبدأ تظهر لي الحاجات الفلورز التانية اللي المعماري عاملها. بقوم معلم عليها كلها. طبعا احنا الليفلز دي ظهرت لنا منين؟ من لما عملنا كوبي مونيتور في اول الفيديوهات خالص. بعد كده هعمل هنا edit type. بعد edit type هاجي هنا، بدل انا الفيو تمبلت بتاعتي المره مش تبقى فاير فايتنج، انا عايز اظبطها الحاجه بتاعت البلامينج، فاقوم دايس هنا واقوم عامل بلامينج بلان. وزي ما عملنا قبل كده في اللينك بتاع المعماري، هو شايله عشان لو عايز اتحكم في اي حاجه. هقوم دايس هنا كده اوكي، اوكي تاني، اوكي تالت. هنلاقي هنا ظهر معايا الفيوهات كلها اهيت زي ما احنا شايفين، كل الادوار معانا. هنفتح الدور السادس اللي احنا شغالين عليه من اول الكورس. ده الدور اهو. طبعا لو تفتكروا في التكييف لما انا لقيت هنا كده الفيوهات ديت او قصدي الجريدز دي موجوده، اعمل ايه عشان اخفيها؟ رحت دايس في، فلما لقيت هنا عند في الانوتيشن كاتيجوريز لقيتها هنا مقفوله، بقوم رايح لفين على طول؟ للفيو تمبلت. وقلنا ليه انا هنا فيو تمبلت بتحكم فيها من جوه او من بره. هاجي هنا عند الانوتيشن، هاجي افتح هنا جريد، هاجي هنا اخفيها، اقوم دايس هنا كده اوكي، اوكي تاني. هلاقي ان الجريدز ايه؟ اختفت. طيب ايه اللي ظهر عندي دول؟ ده الفيوهات او ال زي سيكشنز كده انا مبقاش محتاجها. هعمل هنا كده فلتر، هختارها هي بس تشيك نون، هقوم بس دايس على الاليفيشن، هقوم دايس على كده اوكي هنا، هقوم دايس ديليت، يبقى انا كده مسحت الايه الفيوهات او الاليفيشن ده. هعمل هنا كده زوم، هلاقي هنا في ايه؟ في الفان كويل بتاعتي. طب انا مش عايزها تظهر معايا، فانا هعمل ايه عشان اخفيها؟ هعمل فلتر. لو تفتكروا انا كنت عامل فلتر في الفاير فايتنج. لو انا جيت هنا كده عند الفيو تمبلت وجيت عند الفلترز وبعد كده عملت هنا اد، هاجي هنا كده عند اتش فاك فان كويل اللي انا كنت عامله، هقوم دايس هنا كده اوكي فيزابيليتي، هقوم دايس هنا كده اوكي. والناس تراجع الجزء بتاع الفلتر في الحته دي في الفيديو بتاع الفاير فايتنج. هقوم دايس هنا كده اوكي تاني. هلاقي ان الفان كويل بتاعنا اختفت. طب انا عندي هنا دلوقتي سبرينكلرز وعندي المواسير بتاعه الفاير فايتنج. السبرينكلرز سهله، انا هاجي هنا كده فيو تمبلت وهقوم جاي من هنا كده، هاجي هنا عند الموديل وهقول له انا عايز السبرينكلر تخفيها لي، انا مش عايز سبرينكلرز معايا. هقوم دايس هنا كده صح، هقوم دايس هنا كده اوكي، هنا كمان اوكي. هلاقي ان السبرينكلرز اختفت. طب المواسير هعمل لها فلتر. الفيديو الجاي هنشوف ازاي هعمل المواسير فلتر عشان المواسير دي بس اللي تختفي، والمواسير بتاعت الدرينج اذا كان صرف او كان دوميستيك تغذيه تفضل ظاهره معايا، والفاير فايتنج بس اللي تختفي.